عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. 820 شخص وفاة في زلزال المغرب سنة 2023 شهر 9 فيه 9. المهم اخوتي، للاسف البارح الامس ضرب الزلزال، كنا جالسين في المنزل ديالنا حسيت بالدار في مدينة الرباط ضرب شوية قليل، اكثرية في مدينة الحوز، مراكش، ورجاجات ضرب بزاف اخوتي، ضرب درجه كبيرة 7.6 ديال الدرجة، وفي الرباط يكون ضربها شي 2 ولا 3 فاصلة شي حاجة. المهم ضرب شوية. المهم في مراكش كلاو اخوتي للاسف، ترحموا على الناس اللي ماتوا اخوتي للاسف. راه شوفوا معنا، راه دخلوا الجزيرة، دخلوا العربية، دخلوا ديروا القنوات، دخلوا شوفوا الصحافة تنشر، شوفوا لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. والله الا لحمي البارح تبورش بالله من شفت بنادم الديور ترابو وهادشي للاسف خوتي، قدر الله ما شاء، هادشي اللي عطا الله، ونتمنوا من الله، نطلبوا من الله السلامة، وانا لله وانا اليه راجعون، والله يرحمهم، الله يرحمهم، والله يشافي جميع المصابين. تحياتي لكم، كان معكم امين الفياحي من المغرب.